البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم، فيديو جديد دائما كنقول لكم ما تنسوناش من les likes والدعم. هذه اخر يمكن بداية نبدا معكم، لان في انصاف غتاخذ، كما déjà قلت لكم في الفيديو الاول قبل هذا، راه غتاخذ القناه، لان انا ماشي ما جيريش جوج، ولكن ما قديش، ما حسيت براسي ما كنضيع قناة على قناه، ومادام وحده مفعله وموجودة ومحطوطه فتدي انصاف ونخليها لها غير هكا الطياب، شكون غير الطياب. الا كان شي vlog ات ولا شي حاجة راه غادي هي حتى هي الا دارت vlog ولا شي حاجة ضروري ها هو ها. ما كنظنش هي غدير vlog ات نهائيا، ما عرفتش، mais الطبخ راه خرجات. انا تقدر تصور، اما الطبخ راه كاين وصافي، هادشي اللي كاين. دابا راه معاها انا ما حطيت معاها، راه كنصور لا، وملي تكون راسها راه غادا تصور بوحدها تحاول. حتى النوبة الاولى كان كيجيني صعيب وما عرفت شنو، الواحد غير مع الولف، وخاصة هكا شي هكا شي support تحط عليها تليفون صافي وتطلق مع راسها. المونتاج راه غنديرو لها انا، في جميع الاحوال غنديرو لها انايا، صافي هادشي اللي كاين. المهم بلاتي، اليوم انصاف غدير معاكم كريب بواحد الطريقة زوينة بزاف وسهلة ومزيانه حتى لهادوك المبتدئات اللي يلاه بداو، وغتصور معاكم حريشات عرفتي غتجيو غزاله. لا، ماشي انتي المبتدئه، حتى المبتدئين يقدروا يديروها، ساهله. انتي راه عامين وانتي كديري فيه. اييه، هو الكريب. راه زعما هادوك اللي يلاه بداو راه ساهل. البنات، ناري من كتصوري. شوفي، انت مصوره معاك شي فيديو في القناه؟ déjà كنتي في القناة الاولى باينه. باينه. البنات، سميتو قبل نسيت كنت باغا نقول لكم، راه مستحيل تصوروا مع الدراري الصغار. ناري شي ماز دابا غيتجا دابا دار واحد شوية قلب القراش عمر ما ومشى. واما نور ما نعاودش ليكم، نورا شدت هذيك الحرشاش وكلات وسدات الفتيت على راسي. عجبها، هي اصلا ما كتشوفش الشعر، ما كتشوفش الشعر الطويل بصفة عامه. هذيك النهار الانصاف حتى هي بركة زعما كتجمع في الشعر، ما نعاودش كيفاش دارت ليها، ما كتشوفش شنو هو الشعر الطويل، ما مع شعرها يقصر، ماشي ماما كتقطعو لها بزاف، وما نعاودش لكم البنات. السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين والديكم، ولادكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى على الله تكونوا كاملين بخير. بنات، هذه هي الحريشه اللي كانت وعداتكم بها انصاف في الفيديو اللي قبل هذا. هاي دابا غتشارك معكم، راه كيجيو فنين، تيجيو زوينين. بصح انا بعدا كنت نشوف غير الحاجة زعما ما فيهاش بزاف د الحوايج ودغيا زعما تصاوبيها. وشوفوا ما كاينش ما بين الطياب ديالهم وزعما باش تخلطيهم وطيبيهم ساعة بالفران بكلشي. وتيجيو زوينين البنات، حتى مثلا الا كان غيجي عندكم شي واحد ولا شي حاجة كيجيو فنين. بالزربه. حنا اول حاجة درناها اول ما جات الفران راه داير في الفران يسخن، راه باين البولات شادين. شوفوا شوفوا. داير في الفران يشعل صافي، وعاد باش جيت باش ندير كتحتاجي فيهم بيضة ياك غير وحيد. البنات غتصبروا معانا البنات، لان نور ما نعاودش ليكم. سكتي. ما نقولوا حنا نطيبوا فيها. المهم، ثلاثة الكيسان ديال السميده رقيقه، ديال الحرشه، نص كاس سكر سنيده، نص كاس زيت وجوج خمارات وفانيلا وقشور ديال الحامض ودانون السوس. هاد الزبيب اللي عندك ديري، ما عندكش ما ديريش. الكوك غنحتاجوه غير باش نفند فيه ساهل. هذا كان كوكا البنات، ماشي سنيده، كان كيسحب لي سنيده. لا، كوكا، كوك رقيق، كوك. اذا فاش قلبات قلبي هنايا ال bol اللي غتصايبي فيه. واخا بلاتي غنوجد. بسم الله. كويره كبيرة ولكن ما عندنا ما نديرو. بيضة غندير معاها vanille. المقص حيدناه، كنا حيدناه. Normalement نعرف غايت، ما عرفتش شكون فين دار. راه انا اللي حيدتو، انا عندي. عندك؟ عندي. صحابي. انا لا، عندي أنا. المهم درت vanille وبيضة وحدة وقشور حامضة، ماشي حامضة كاملة. المهم درت الأغلبية ديال تقريبا راه كاملة. عينكم ميزانكم البنات في البنات. في النكهة. باي باي البنات. والسكر، كنت غنسى الملح. سلام البنات. كويسة ديال الملح البنات، ضروري باش. البنات، انا غنبقى نصور معكم واحد الساعة، نبقى نصور حيت انا ما نعرفش. طلبتها غالية البنات، طلبت الثقة اللي كنصور بها صعبة، وكنت طلبت شي وحدة خاصة البنات، عرفتي طلباتي باش نصور معاكم، حتى ما عرفتش إلا عطيتها شحال الاولى حتى نوريها لكم البنات. هادي الا دورتي وجهك كدور، دورتي يدك كدور معاك. اه، دابا مشيتو كافشي. آه، كتسبع. كاكم انا ما تبغيتي. لا، راه كاميرا، انت ما شايفاش، انت شايفاها هنا، راه كتبان. دابا مشيتو. هي بحال عند نواره. اه، شفت اللي خسرت لها. حتى انا بلات ما كنتش واحد البلاصة كتشعر كتصاوبيها بها، المشكل هو ما بقيناش، ما كاينش ال pièce ديالي. زدت عليا نواره كثير. بنات، شفتو كيف يولي؟ غنبدا نزيد الزيت. عندي. زيدي ليا وانا ندور. ساهل. انا ما بدلتش. انا اختي ساره كتموت على نار، نار كتموت على ساره. انا البنات خديت شوية ديال الزيت كامله. نص كاس، نص كاس، راه ما فيهاش مقادير بزاف، اللي هما اصلا كيكونوا في الدار بزاف. اي ولا البنات. كيكونوا في الدار بزاف يدوروا المقادير. وهاد الكمية كتعطينا البنات. انت تشوف الطبسيات. سويت. كتعطي. شادة. غربلته في غربال غليظ، عاودتها في غربال رقيق. وانا اصلا لما ندير هاد الحريشات كناخذ واحد السميده ديال الحرشه كتباع في bio، فنه البنات، ديال البغرير والحرشه، حتى كي كتجي واعره. ماشي انا اللي تسخرت، ما جبتهاش من تماك، فيها كيلو ولكن غزاله، كيصدقوا فنين، كيجيو رطبين، ما تيجوش قاصحين نهائيا، حيت كلشي على السميد، شي ديال الحرشه والبسبوسه كلشي على السميد. كانت السميده زوينة كتلعب دور. غندير هنايا جوج خمار. كتصوري من درت هنا جوج. انا قلت لهم البنات، قلت لهم، قلت. قالت لها ماما جي تشوفي، استني. لحظة صمت بلات، خلطت بلاتي انت، خلطت جوج خمارات في السميده باش تجيني ساهل، حيت ثلاثة الكيسان عبار، هو معروف ثلاثة الكيسان هو عبارة. هاتشوفوا شوفوا البنات، ياك هي راه غير بيضة وحدة واختاروها كبيرة، تكون كبيرة من عند الفانة. الصوص هو طبيعي بلاتي، هو طبيعي. طبيعي ولا. البنات، القوام ديالو كيولي بحال الماء. يلا البنات، انا دابا غنبدا نزيد، بحال تبداو تزيدو كاس بكاس مع دوك جوج خمارات، كاس بكاس، ودوك جوج خمارات وسطهم. صافي. زوين. خدم بايدك احسن لها. لا، اصلا باش نوريكم، هانتوما البنات، هي ما فيهاش الخدمة اصلا. شوفوا البنات، غنخليها 5 دقائق بما شربات. بعدا انا هادي بلاتي، انا البنات سمح ليا، هاد الزبيب شديت ومسحت بحال هكا serviette، بقيت مسحيه بحال هكا، راكم عارفين بحال ملي كتبغيو ديروا اللوز وداكشي فيه جا البنات. درتو مسحتو النوب الاول. غندير معكم دابا البنات مع هذا الفيديو الكريب كيجيو غزالين. غيكون كاع قنوات، يكونوا القنوات دايرين. غير هو كل واحد وطريقته، وبغينا نشاركوا معاك. لا جوار. ماشي انا طريقة. شي عامين، انا عامين وانا كنستعملو غير هو، كنستعمل الطريقة غير هي. ماشي الدريات زوينة بزاف. واحد شوية غتغطيها وتخليها. تشرب ممكن. هي راه عرفتي، راه شوفوا البنات. غتشرب شوية وغادي نرجع واخا معاكم. اصلا البنات، déjà درت الفران يسخن. البنات راه الفران كيديروه قبل باش يبقى يسخن لكم. عرفتي البنات، طياب الغريبة راه غتعرف. البنات هانتو غندير السميده ياكم، غادي ندير الكوك. كوكا البنات راه كتحتاجوها على حسب الكمية اللي عندكم. وصافي. شوية أنا ها كنكثروا شوية على البنات. السميد. علاش شوية نو؟ شوفوا البنات، كندير انا حتى كندير فيها حتى vanille وشوية سنيده. دابا غندير غير vanille، كتجي فنه، كتجي واعرة. درتي vanille النوبة الاولى وهادي. هادي حيت هادي كتفندي فيها هاد ال papier البنات ضروري، ياك؟ غتشرب مزيان. على حسب النوع اللي ديال السميده. البنات من بعد ما خلاتها شربات. هانتو البنات غتخلوها مقوبه بحال هكا، دوروا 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 بحال هكا وتحطوا. البنات غنصور معكم وحده. دخلوا الزبيب لداخل الدريات. ما صرحت لكم لا الفيديو لا حتى شي حاجة باش تشوفوا. ها ساهله، تخلوها بحال هكا. كتبقى واقفة البنات. ملي كنكملهم كاملين، ها هي quantité اللي هادشي. ها غنشد نبرك عليهم بجوج صبيعات هذاك البلاصة. هاك ماما، هاك هاد. نعمل بهم ياك البنات، غنخشيهم في اللاطه اللي كاينه الوسط. حنا عندنا اهتمامات ياك، كنكون déjà مخدمه الفوق والتحت، كنكون مشعله الحرارة زعما باش يسخن مجهدة. الفران مزيان. كنحط اللاطه الفوق وكنقاد، كندير على درجه 170 حتى 180 ياك. وكندير ملي كتحطوا اللاطه الفوق كديروا لتحت، وملي كتقلبوهم العكس بلا. البنات ها هي دارتها في الفران، وغادي خرجي شوية اللاطه عيسى باش تعرفوا. ها هي صافي وغتدخلها. ردوا معاهم البنات البال. قوله ديال البال البنات. طيب كتعرفوا دابا كتخليوها تذوب. غنبدا لكم باول حاجة الزبدة كديروها تذوب حتى كتولي noisette، كتعزل الماء الفوق، تولي على شكل كشكوشه في غير حين تحركاتها وما تخلوش تحرق لكم. دابا هي غتخلي الكريب، هذا الشيء علاش ديال الكريب غتصايبو. صافي واحد اللحظة صايب. هنا البنات خلات الزبدة تبرد اللي déjà ذوبات. كذوب اول حاجة البنات، هانتو كتحتاجو زلافه ديال الدقيق ياك. اول حاجة ها هي البنات، انا نوريكم كديروا دواره. هانتوما البنات المقادير هما الاولين عرفتي كنديروا هكا 3 المعالق كبارين ديال السنيده ياك، سميتو vanille، مليحة، قشور ديال الحامضه، 3 البيضات، ونص لتر ديال الحليب والزبده. كنديرو والفرص. الفرص، زلافه. كنديرو هكا دواره، كنديرو البيض الوسط. البيضات. كنديرو المقادير كاملين، ها vanille، قشور حامضه. ها مليحة. ها مليحة. ياك 3 المعالق ديال السنيده. غتبقاو بال fouet، غتبقاو تدخلوا الدقيق شوية بشويه، ياك؟ ها جيبوا من الجناب، من الوسط للجناب، كيبدا يدخل البيض ودوك المقادير الناشفه. Normalement حتى الا درتو النواشف هما الاولين حركوا مع بعضياتهم، عاد زيدوا البيض، ديروا دواره الوسط وزيدوا البيض الوسط، ياك؟ حتى تخدموا على شكل حتى تولي pâte، عاد تبداو تزيدوا الحليب باش ما يغلبكمش. تبداو تزيدوا الحليب شوية بشوية وتخفوا به حتى تشوفوا في الاخر كي غتولي. هانتوما البنات شوفوا، هانتوما هاد شوية بشوية كندخل، ها كلشي غيتخدم مع بعضياتو. هانت كندخل فيه بشوية بشوية في البيض. ملي كتحسوا به راه غلبكم كتزيدوا شوية شوية بالحليب، غير شويه، ماشي مشكل، خلا الراس. ها انت شوية جغيمه بجغيمه تنحل به، حيت دابا انا ما عندكش انا حتى في الوكاسه في الحبس. صافي شوية ولا نتخلط. الزبدة ها هي خليتها. البنات ها انتم هاد شحال غادي ديال الماء. شوفوا البنات راه ربع كاس. ها انتم البنات وخالطه مزيان. غنوريكم دابا البوطه شحال غيكون فيها. إذا البنات راه ما كيجيش ثقيل وخفيف. غنوريهم حيت فيه هذاك الشيء الكحل راه ديال الزبدة وديك الدليل ولا بحال عجبني شعرك مالك. واه البنات انا كرهت شعري من ورا نور، عشقوني شوفوا واش ديروا. انا اللي شعرك حيد حيد. البنات هاي الحريشه ديالنا. كلات منها نور. كلات منها انا نور. ساينت حتى بردات. شوفوا البنات كيف كتجي. حتى راه كتجي مفنه البنات، بحال شكل غريبة وكتجي مفرقعه. حركت حركت. والمقله مشعله فيها العافية، تقولي تحركتي. البنات اللي كتشوفوا مطبوعة مطفيه. اللي تتكذب عندكم وليداتكم كيكذبوا، هذه راه نور كتكذب. شوفوا البنات كيفاش كتجي، وشوفوا الطبيسي راه كيجي عامر، راه كتعطي البنات اللي كيكون مثلا. Bye bye يا بنات. البنات شوفوا عرفتي راه كتجي فيها كمية ماشي شوية. كتجي زوينة مذهبه مشقة، خصوصا كفرانكم زوين. كتجي كثر فن كثر والله. قسما حيده انسان. الله عندي راحة. هذيك بسم الله. البنات راه كتجي فن. انا حمرت شوية زايدة من التحت، ماشي كاملين، جهة جهة في الفرن كتحمر والجهة لا، هي الجهة اللي كتحمر، وهي هما راه كاملين كيجيو زوينين. كتجي فن البنات وكتجي بحال شكل والله. غريبة. هكا. نوريوهم البنات. لا خديت. بيت. شتا البنات هي الاولى في عيني. كي جاتك نور؟ كي جاتك؟ واعر. زوينة. يلا البنات المهم نديرو الكريب البوطه كتكون مهيله ياك باش ما يتخطفش لينا. كي جاتك الفوزيه؟ حيت انتي باقا اول مرة تذوقي عند ذوقها عندي انصافنا، اول مرة تذوقي عندي، كي جاتك؟ انا ذقت هذا واعر. بصح هو البنات باش تعرفوا كيطيب زوميا في دواء الفقاعات الا جي كتبقى تنقصي في البوطه، هاد الفقاعات باش كتعرفي راه كيطيب. شوفوا البنات راه يبدا يبان لكم، وباش تتاكدوا راه طاب زعما خاصكم تقلبوه بالجنيبات ديالو. تبارك الله الفقاعات. هنا كيبان لكم ماطو ياك؟ دابا باش رجعت زوين. شوف كيبان لكم ملي كتبداو تعرفوا هاد الجلدة الفوقانيه بدات كتقهى كتولي قهويه، كي خاصني صافي نقلبوه. البنات هنايا ما تقدرش. كلهم كلهم. هانتو البنات، حلي ليا فدوى ودي حط. نضرب وحدة، ناخذ وحدة. كيتخلطش سخون، وحده فوق وحده. غيقولوا لي البنات علاش كديري زعما وحده فوق وحده؟ باش ترجع لها الصهد وتبقى رطبه. غنبقاو بحال هكا تنكملو. حتى تكمل البنات، انا ما يمكنش نصور معكم. ديرا كياكل في الحريش، تاكل في حريش ماما، تبوش ماما. شوفوا فيها البنات صباع يديكم، ها بلاتي. خلوها تختار الوضعية الصحيحه. انتو البنات شو كيجي خفيف بزاف. شوفوا البنات كيجي خفيف انت وطايب. هذا هو البنات التليفون اللي غتبقاو تشوفوا. الضحكة ديال تليفوني. مال زون. هاد التليفون نبيل زوين، هلا والو البنات. حقاش البنات نور فيها الحساسيه. واش الحلاوه؟ ولا شافتها تاخذ. غتاخد الشكلاط. المهم اللي هنا غادي يديرو في confiture كيبغوش، ما كتبغوش تزيد. تخليها تاخد الشكلاط. اما انا كندير في الشكلاط واللوز effilé راه كاين. ناخذ وحدة. بلاتي انا ناخد. صافي ماشي مشكل، خذوا اللي بحال. بغيتي انا. ها. خذي اللي خذي انا. شي البنات تبارك الله كيجي خفيف. جمعيها انصاف في يدك. هانتي. جيب لي وحدة ماما. بلاتي واخا انا نعطيك، انا نعطيك. ناخذ وحدة. انا نعطيك. وحدة ماما. صافي اختي. شتي. بنات نور خسرت لنا التليفون، ماشي مشكل. المهم حيدو، هانتو الطريقة. شحال بقى فيها البنات؟ صحتك. المهم ها. صافي البنات، دابا غنديرو سميتو كويسات. انا دابا القهوة، نديرو قهوة بغيتي؟ انا كنشرب فيهم قهوة بزاف. تنابيل عزيز عليا. تنابيل. المهم اللي بغى قهوة راه كاينه، اللي بغى اتي راه غنعمرو اتي. ونغسل واحد الشفل ديال الماعن. ما نعاودش ليكم، بغيت نصورو. هو الدريات الامانة كيعطيك غير من ال quantité، وحنا سالات علينا البوطه وما شونجيتش. لا بقى والله راه كانت كطيب في وحده صافي وانا قاص. قلت الفدوى صافي الله يجعل البركه، هادشي مكتب لنا ناكل. المهم البنات جينا لنهاية الفيديو. البنات تلاقاو في فيديو واحد اخر، نبغيكم تشجعوا انصاف كما قلت لكم، وصافي راه اي واحد في البداية كتجي شوية مغايرة وحشة، ولكن من بعد غيولف. دابا جات التصوير صعيب ياك، وكيبغي هذا، ولكن عرفتي شنو هو اللي دار هكا الدراري الصغار؟ ولا بغيتي تصوري كوني شاده على الكوزينه، راه في 5 دقائق داكشي اللي كديري، شكون غير عادية راه دغيا دغيا. المهم بنات تلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله، bye bye.